بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. شوفوا كيما راكم تشوفوا هنايا معانا هذا sac تاع حمام، sac تاع حمام، sac تدي زعما هكا تحطي فيه صوالحك اي حاجة. هنايا كيفاش تفصليه وحده، كيفاش تخدميه بلا ما تروحي للخياطه، بلا ما وتكون عندك machine في الدار. هنايا شوفي واش ديري. هنا جيبي سكاي، هنا سكاي ديريه على زوج، كي شغل تثنية على زوج، تثنية على الجهة الدخلانيه تاعو على وجهه كيما راكم تشوفوا هنايا. دوك نعطيكم القياسات قداه وشوفوا معانا. يعني القياسات هذيك مضروبة على زوج. هنايا شوفوا هنايا شحال عندنا، 44، 44 هنايا، يعني 44 مضروبة في 2 تجي 88. والطول عندنا هنايا كيما راكم تشوفوا 36، 36 مضروبة في 2. وهنا نجيبو عندنا زوج أشرطة، أشرطة الأولى يجو من الفوق اللي يجو معاهم السلسلة، تجي معاهم السلسلة يكونوا قد قد. دوك تشوفوا القياسات الثاني تاعهم. والأشرطة الثاني ثاني نفس القياسات ثاني. ها هم وين دوك شوف كيما نقولوا حنايا هنايا 42، قلنا 44 قبل، راه يكون 44 نفس القياس. وهنايا 8 سنتيمتر. نفس القياسات. الوالا قلنا نديروهم بالسلسلة، ها هي وينه، نشوفوا كيفاش نركبوها كيفاش نقصوا منها بكل سهولة. ولا الأشرطة الثانيين تاع اليدين، تاع الاخرين، ها هم وينه تاع اليدين اللي نهزوهم بيها، ها هم وينه نفس القياسات. عاد هذه راها فيها زيادة شوية، فيها 46 برك، وهنا 8 سنتيمتر. هما يقولوا عليه مشروع مربح اللي جربوه، بصح انا ما جربتوش، نخدم لداري برك، ما نكذبش عليكم ما جربته انه مشروع مربح. اصلا انا ما عنديش الزهر في البيع والشراء، الرزق على ربي. المهم انا خدمت هذا لداري. ها هو هنا نتبعو كيفاش نخدمو السلسلة، جينا باسهل طريقه، كيما تخدميش بيهم خدمي في دارك. شوفوا كيفاش نديرو الوجه تاع السكاي مع الوجه تاع السلسلة معانا. هاك شوفوا كي تدوري الوجه، ها وين شوفوا كي تدوري تجي معاها سوا سوا. ومن الاحسن انك تحلي سلسلة وتخرجي هذيك الاخر، خاطر راهي طويلة هنايا. شوفوا الطريقة دوك تنجحوا بها بكل سهولة. اللي بغات تخيط لدارها تخيط لدارها. هنايا كاينه طريقه تبغي ديريها باش تمشي السكاي، دوك نخبركم عليها. الماشينه ما تمشاش في السكاي، بصح كاين طريقه سهلة، فكرة تدوها كيفاش تمشي لكم الماشينه تاعكم في السكاي. كيما هكا كي ديريها على الوجه تمشي عادي، بصح كي ديريها هنايا كي ديريها للداخل تمشي عادي، بصح كي ديريها على الوجه تاعه ما تمشاش. هنا انا نبغي نرجع نخدم مع، شوف ما نكذبش عليكم، انا نبغي نتقن الخدمة، نروح ونرجع على الخياطة هكا باش تشد فترة طويلة. شوف هنا تعيني وين تقطعي، هنا من بعد تقصيها عادي. باش نديرو مع الاخرى ثاني. شوفوا كيما راكم تشوفوها هي وين خيطنا هذه الجهة، ونمشوا نفس الطريقة مع الجهة الاخرى، نديروها كيما هاك. شوفوا كيفاش راني دايرتها، تفتحوا السلسلة باش تجيكم ساهله. ها هي وين، وديروها نيشان الوجه مع الوجه تاع السلسلة. ها هي، ونقعدوا نخيطوا. هنا ما بغيتش نقطع لكم ولا خطوة ولا نسرع لكم فيه ولا خطوة، باش تشوفوا بعينيكم هكا وتشوفوا حوايج ساهله، surtout المبتدئين. راح نكونوا مع المبتدئين خطوة بخطوة، يعني واحد محترف يقدر يخدمها في رمشة عين، يشوف الفكرة، يشوف مجرد ما يشوفها هكا يحفظها، يعرف وين راها تمشي الطريقة كيفاش راهي تمشي. بصح واحد مبتدئ عاد راه باغي يتعلم ما يعرفش الطريقة، لازم يشوف كل الخطوات وببساطة وبشوي، ويعاود الفيديو باش يقدر يتعلم. لازم نتعلموا، ما كانش واحد زاد من كرش امه متعلم، كلنا نتعلموا في الدنيا. نكملوا بالعقل، ها نسايسوا الماشينه كيما قلت لكم. انا نبغي نعاود الخدمة، خدمتي نبغي نفينيها. كيما راكم تشوفوا معنا. نكملوا هنايا كيما راكم تشوفوا معنا حتى نوصلوا للاخير. بعد ما كملنا نمشيو نخدموا هذوك اليدين اللي نهزوا بهم القفه تاعنا ولا الصاك ولا ها هو هنا كيما تحبوا تسموه سموه. هاي العفسة اللي قلت لكم. هنا جيبوا اي بوماده عندكم، اي بوماده ولا كاش حاجة. انا كانت عندي هنا فازلين ولا بوماده تاع شعر شيك هذيك. شوف من بعد واش نديرو، نحكمو كلشي نطلو هنايا، نطلو الاخرى ولا نطلو الذراع التحتانيه تاع الاخر، نطلو غير ضرب الاولى تقعد تمشي لكم الماشينه عادي. ها هي كيما راكم تشوفوا هنا، هذه فكرة تاع السكاي، الماشينه اللي ما تخدمش في السكاي كيما راكم تشوفوا هنايا معانا. احيانا تكون فكرة قدامنا وتكون غايبة علينا. انا الفيديوهات تاعي مجرد عبارة عن افكار، كاين تكون رايحت لك حتى في الوصفات تاوعي تكون رايحت لك الفكرة ومنها انت عارفتها، بصح تكون رايحة كي شغل تكوني ناسيه عليها. معليش حنا نفكروا بعضنا وخلاص. هنايا تقدري ديري قفار روحك في الدار، تخدميها في الدار، تلمدي فيها صوالح تاع الدوش. هكا، والناس اللي تمشي الحمام تاني تدي فيها الحمام، شامبوا، كياسات، صابون. كنتبعوا حتى الاخير. كي تشوفوا الماشينه ما بغاش تمشيكم عاودوا طلو، نزيدو فين الجهة الاخرى باش تجي الايد سواسوا. ها هي وين. تتمشى بكل سهولة. هاي تتمشى بكل سهولة. ها هم وين هنايا خدمتهم في زوج نفس الشيء ونفس القياس كيما راكم تشوفوا معنا. هاي وهنايا نجيبو مسكاي الابيض، نجيبو زوج اشريطه غير باش نزوقوا فيهم ونزوقوا بيهم برك. هذا مكان نكاسو هذاك اللون الاحمر يكونوا قد مع طولت مع العرض تاع الاخر تاع الصاك وين خيطنا مع الاشرطة هذوك اللي خيطنا معاهم السلسلة. ها وين قدهم بعدها كيما راكم تشوفوا. نفس الأشرطة، نزيدو الشريط الزوج، نقفلو نخدمو معاه، نقيسو عليه ونخدمو معاه. كيف انا درتهم هنا المقص المسنن تاع سكاي باش تجي مشرشفين هذوك، تجي تعطي الاخرى كيما شفتو معنا في الصاك في اول صورة. هاي نعاودو ال finition هنا، نعاودو شوفوا في بلاصة ما نخيط ضرب الاولى ونزيد نخيط للشريط هذاك الفوق، نزيدو نفينوها هكا كيما راكم تشوفوا هنايا، نخيطوا هذه، نخيطوا هذه ها هي وينه، نقلبوا السكاي على السلسلة باش تجي مفينيه، ونزيدو نخيطوا معاها هذيك الشريط اللي درناه، تجي باهيه وتجي مليحة. ما تنسوش تدهنوه بالفازلين ولا باي بوماده تكون عندكم. شوفوا كيفاش رانا نخدمو معاه ونتبعو معاه. هي الحق كي تدهنيها من ضرب الاولى وخلاص تبدا تمشى. تقدروا هذيك غير القدم تاعها هذاك تنحوه وديروا له فازلين من تحت ولا باي بوماده عندكم، ولا كيما بوماده انا درت غير بوماده تاع الشعر هذيك شيك. هاي وينها تقدروا تخدموها غير كذا، ديروها في كيما قلت لكم، ديروها في الاخرى، ديروها في القادم وتقعدوا تخدموا فيها عادي كيما راكم تشوفوا هنايا معنا حتى نكملوا الاخير. كما راكم تشوفوا. ها هي وين هنا نكملوها حتى الاخير ونزيدو الاخرى معاها نفس الشيء. شوفوا لحد الان السلسلة راني مازال ما نقصتش منها. ما بغيتش نحي لكم ولا خطوة ولا نسرع لكم الفيديو، هكا تفهموا ببساطة، surtout المبتدئين. انا كي راني نخدم على جال المبتدئين. وهنايا واش نديرو؟ هنا نعينو البلايص تاع اللي نديرو فيها شوفوا قد خليت واحد من واحد حتى 14، حتى 14، من واحد حتى 14، 14 سنتيمتر منا و14 سنتيمتر منا. وهنايا نعينو البلاصة هذيك، نعينوها المنتصف، ونزيدو على حساب الايد تاعنا الايدين هذوك، ونعينو نصف سنتيمتر منا ونصف سنتيمتر، ونفس الشيء بالنسبة للجهة الاخرى. شوفوا انا نديرها على زوج كيما درنا الضرب الاولى، ها هي وينه. شوفوا هنا نجيبوا الوجه مع الايد ونخيطوهم، نخيطوهم عادي. هنا كيما قلت لكم دهنوها برك ايوا وخيطوا عادي. ها هي وين. المبتدئين يديروا ب les épingles، يثبتوها ب les épingles ويخيطوا عادي. كاع مرينا على هذا الامر، كل مرينا عليهم. تغبنا ضرب الاولى، بصح من بعدها ولينا نخيطوا عادي. هاني قلت لكم انا شحال من خطره نقول لكم باللي حتى واحد مازال من كتشمه متعلم، كامل نتعلمو، ديما نتعلمو في حياتنا. هذه حياتنا مجرد امتحانات. شوفوا هنايا نجيبوا الاخرى اللي شوفوا السلسلة، ها هي وينه كيما راكم تشوفوا هنايا قصصناها. شوفوا كيفاش خرجت، راكم تشوفوا فيها. ها هي نجيبوا هنايا الوجه مع الوجه ونخيطوا عادي مع الجهة، مازال ما قفلناش لا من هنا لا من، وما نتنسوش تخلوا السلسلة محلولة. ها هي يعني كلشي راه واضح قدامكم. حتى الاخطاء اللي نديرهم نخليهم انا من نحيهم ما والو، باش تتعلموا. اللي ما يخطأش ما يتعلمش. نتمنى منكم ديروا لنا تعليق محفز. تعليق برك محفز. والشي هذا اللي راني نهضر فيه هذا صح ولا راني غالطه؟ بالك راني نغلط معاكم ولا نقول لكم نتعلموا، نقول لكم. ما كاش زاد ما كانش مهم متعلم، كلنا رانا نتعلموا في ذي الحياة، لأن الدنيا هذه مجرد امتحانات. ونزيدو الجهة الأخرى، ها هي كما راكم تشوفوا. وما نجبروش في هذه الدنيا، ما نجبروش، لأن الجبروت لله سبحانه وتعالى. ها هي كلشي يقعد للداخل، يعني حتى حاجة ما تبان. ونعاودو فوق خدمتنا، خاطرش انا نبغي نعاود ديما فوق الخدمة تاعي. شوفوا هنا غير البلاصة هذيك، نمشيو الجهة الاخرى نفس الشيء. نظن تعاود المقطع هذا. المهم في الإعادة إفادة كما يقول. شوية غبني هنايا الخياطة، الماشينة كانت ثقيلة هنا، ولا من السكاي. كما قلت لكم انا خياطتي ديما نخدم ونعاود. كما راكم تشوفوا والله كلشي واضح قدامكم، يعني الحوايج ساهله. شوفوا هنايا قداه، هنايا راه 6 سنتيمتر. شفتوا هذاك اللي درناها الفوق، هذيك الزيادة اللي درنا معها السلسلة، نروحوا لتحت ونقيسوا 6 سنتيمتر نفس الشيء، ومن بعدها نديروها على شكل مثلث ونحسبوا 6 من هنا و6 من هنا. ها هي نحسبوا 6 من هنا و6 هنا، ونواصلوا بين النقطتين، ونفس الشيء بالنسبة للجهة الأخرى، ونديروا نفس الشيء بالنسبة للفوق ثاني اللي درنا فيها السلسلة هذيك باش تجينا نيشان. ثاني نخدموها بنفس الطريقة. انا نبغي نخدم ونعاودها. هاهي مشينا للجهة الاخرى نفس الطريقة اللي درناها، ونزيدو حتى الفوق نفس الطريقة، وكأنك راكي تخدمي في مربع. هذو من بعدهم كاع نحو. باش تجيك ال finition مليحة. وها هي نفس الشيء درناه الفوق، راكني قلت لكم نفس الشيء درناه الفوق. ها هي وين كيما نديرو لتحت لهذيك الضربة باش تجي هنايا على شكل carré، حنا ثاني نديروها، نخدمو نقلعو دوك الزوائد كل دوك الخيطان. وها هي الصاكه تاعنا كيما راكم تشوفوها كيما هي. هاي جات شابه ما شاء الله، وتخدمي فيها كلش، تدخلي فيها كلش، وتجي كبيرة ومليحه. تحبوا تصغروا ديروا واحدة صغيرة تاع مكياج كيما تحبوا. اذا عجبتكم كيما هاكا وباغين افكار كيما هاك تاع خياطة وكاع، ما عليكم غير تقولوا لنا في التعليقات، وحنايا نلبوا طلبكم. مع السلامة في فيديو اخر.